ثلاثة لا تقبل القسمة على اثنين: الغربة والشتاء والمرض، لكنها تتقسم أحيانا إلى شرائح مدورة أو كتابة بلون العشب. يقول صديقي: نحن مرضى وعلى سفر. وهو يفرك يديه المقرورتين أول ما يدخل البيت قبل أن يتفقد بريده في هاتفه الجوال، ويمد يديه إلى صوبة في الذاكرة: قد نموت في هذه الأرض تمتم في هدوء، ولم تسعفه لحظة حزن واحدة كي يترنم بأغنية ما. يأتي الشتاء أولا لنكتشف الغرباء، قال المعلم. يأتي المرض قبلها، قال صديقي. الممددون على الأسرة الباردة يدركون هذا، المستشفيات شتاء. هناك كنت أقسم وقتي بين زيارة المرضى والسلام على العساكر الماخذين إجازة. تلمع الغربة في عيون العساكر، العساكر الذين لبسوا البدلة وزروا البوط قبل أن تنبت لحاهم جيدا، فيما الجد الواهن يعن بانتظام، وتداعبه عجوز من حباباتي: غزال غزال. يمكن ما راح نشوف بعضنا، يقول صديقي، ولكن لا وقت للحزن كي نبكي معا، فأتدارك علامة الحزن الصغيرة قبل أن تستوي آخر السطر: توكل بالله يا رجل، الله كريم. نسيت أسألك، شلون الولاد؟ أكون قد قسوت قليلا، قسوت إلى حد ما، ولكن صديقي سيكتب بعد وقت وخيبة: الحمد لله ماشي الحال. حين أنظر إلى صفحته لا أجرؤ على النظر إلى صورته الجديدة. لن أقول تغيرت كثيرا أو شيبنا يا صاحبي، سأهرب إلى الأمام، فأنا لست صديقا جيدا كي يبكي على كتفي صديق غائب. لست صديقا جيدا لأوقظ السوالف القديمة معه. المعلم الذي في يقول: إن الشتاء حال، الغرباء تمييز، قال صديقي، أو هكذا تخيلت. في الماضي كنت أحب النحو، ولكن الإعراب بات صعبا صعبا وشاقا، وأنا أرى الفاعل المسكين يلتهم سندويشة فلافل جانب المضاف إليه. كان السوريون قد زروا البوط وغربوا في الشتاء الذي يتجدد، وكنا نلوح من بعيد للبلاد التي تعن. غزال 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 عبارة فراتية شاوية تبعث على التفاؤل بتعافي المريض، يقولها العائد فيرد المريض: عنا وعنكم الشر زاه.
رواية شرقية تقريبا. ثمة شاعر قضى طفولته أعلى الجبل، لم يتعلم غير 20 صورة لا تصلح للمعلقات العربية ولا لقصائد الدوبيت الفارسية ولا حتى لقصائد الهايكو. تعلم أن الشمس أب وأن القمر أم، الشجرة أخ، الصخرة جوع، النقيق ملل، الطيور أصدقاء. حين مات أبوه رسم للشمس عينين مغمضتين، وحين مرضت أمه أسند القمر إلى الجبل، حين جاع دفع الصخرة بقوة كي تتدحرج من فوق. بعد سنين أحب الشاعر، بعد سنين أحب الشاعر، أحب راعية الماعز العابرة، جمع حروفه 20، الشمس والقمر والصخرة والضفدع، اصطاد طيورا مسكينة، اقتطع أغصانا من شجرة، حفن ماء من نهر كان يعني له النوم. بحروفه 20 أراد أن يعبر للراعية أنها أبوه وأمه وإخوته وأصدقاؤه، ولكنه لا يعرف الكلمة التي تعبر وحدها عن حب. يقول المعلم في خاتمة الرواية إن الحب هو مجموع الصور التي رسمها الشاعر. الولد النزق أضاف بعض الضفادع، أولاد آخرون أضافوا بضعة أحجار. الشاعر أحب راعية لا تسمع غير ثغاء ماعزها. ساري العبد الله. منذ كم وأنت في الكهف وحدك، اترك الكهف كي نواريك لحدك. سبعة الكهف هاجروا في قطار، تركوا الكلب باسط الحزن عندك. قلت يا شير لم يظل عواء يوقظ القلب، فالزم الآن حدك. كنت ضدي على السنين الخوالي يا شبيبي، لكنني صرت ضدك. نحن جرحان في صهيل حصان بيع في الحرب حينما غاض جندك. دع لدردي هواءه وهواه، أدني شاي لنحتسي اليوم دردك. هبهبوا ريحك الصباح، فلما خانك الصبح بايع الخوف بعدك. شبهة الملح في طحين الليالي حمست خبز قلبه فاستمدك. قال أيوب حين لامس جرحي، عفي سبعي منه أبوك وجدك. تتقن الريح و
والمفازات سردك، يا شبيهي وليت في الريح سعدك، كلما سلت من خدود المرايا سلت من عين غيمة كي أردك، كلما سلت من خدود المرايا سلت من عين غيمة كي أردك. ربابة. حين صنع البدوي ربابته أعطاه حصان أصيل شعرة من ذيله، وأوصت غزالة مغدورة أن يمنحوه جلدها. في الطريق إلى الأغنية قالت له الشجرة: خذ غصنا، هذه هي الربابة، حصان وغزالة وشجرة. عندما يغني جبار عقار بيدي لدهج البولاد، فاعلم أن حصانا يركض أمامه. وعندما يغني يا ذيب ليش تعوي، فاعلم أن الغزالة تحتج وأن جلدها يكش في حضرة الغناء. ولكن عندما يقول هلي هلي، فاعلم أن جميع أشجار العالم تبكي